الدرس الثاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ اليوم درسا مهما من دروس اللغة العربية، وهو أقسام الكلام. والكلمة في اللغة العربية ثلاثة أنواع: الاسم، الفعل، الحرف. أولا، الاسم هو كلمة تدل على إنسان أو حيوان أو مكان أو شيء أو صفة أو معنى. أمثلة: رجل، مسجد، كتاب، مدرسة، جميل، زيد. علامات الاسم: دخول عليه مثل الكتاب، قبول التنوين مثل رجل، أن يكون مجرورا بعد حرف جر مثل في المسجد. ثانيا، الفعل هو كلمة تدل على حدوث عمل في زمن معين. أقسام الفعل: فعل ماض، كتب، فعل مضارع، يكتب، فعل أمر، اكتب. علامات الفعل: يدل على عمل أو حركة. أكثر الأفعال المضارعة تبدأ ب ي ت أنا، مثل يكتب، تكتب، اكتب، نكتب. ثالثا، الحرف هو كلمة لا يظهر معناها إلا مع غيرها، ولا يدل وحده على معنى كامل. أمثلة: من في، إلى، على، هل. علامات الحرف: لا يقبل التنوين، لا يدخل عليه الأل، لا يأتي منه ماض ولا مضارع ولا أمر. خلاصة الدرس: الكلمة في العربية ثلاثة أنواع: اسم ما دل على شيء أو شخص أو صفة، فعل ما دل على عمل، حرف ما لا يظهر معناه إلا مع غيره. تمارين: بين نوع الكلمة في كل مثال. ذهب، بيت، في، يكتب، شجرة،